صلى على محمد وآل محمد. مستمرين في برنامج صوت الفقراء مع هذا الشاب الجميل الحلو. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك اخوي؟ الله يخليك، رحم الله والديك. اليوم عندي لك سؤال مهم من المجتمع. جواب حبيبي. شنو رايك بالبنيه الحلوة والبنية ما حلوة؟ اهم شيء الاخلاق. اهم شيء الاخلاق. ليش البنية الحلوة صاعد سوقها والبنية ما حلوة نازل سوقها؟ مجتمعنا فاشل. مجتمعنا فاشل. طبعا. انت ليش الا اليوم حلوة ترغب لها والما حلوة ما ترغب لها؟ اريد نعرف هذا شنو السبب، شنو والحلوه ايش بيها يعني؟ البعض يعني يقول لك ايه ايش يقول لك؟ ليش تضحك؟ ما اريد احكي. بعد كل من يعني كل من ورايه. كل من ورايه. هسه انا ما صح اشوفها حلو، بس لما تجيني تقول لي تزوجها ما تزوجها. ما تتزوجها. اي صحيح. يعني تفضل المحلوه. المحجبه احسن من يعني يختلف. إيه هو ما له دخل بغير شغلات، بس يعني.